اهلا بيكم معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية في الكلينيكال كارديولوجي. احنا هنا بنكمل كلامنا في البلس، بنقول لما نعمل الايفالويشن الاولاني اللي هو الريت والريزم والايكواليتي والحاجات اللي قلناها في المحاضره اللي فاتت، لازم ناخد بالنا ان احنا بعد الراديال بلس ده لازم نفكر في دماغنا ايه، ان في اكزامينيشن لازم يتم ايه لديفرنت ارتريز، مش مجرد بس ايه الراديال. طبعا اول حاجه هو الراديال بلس، وزي كلنا عارفين بنقيسه ازاي، وهيبقى في تفاصيل برضو ايه في الادفانسد نوتس تحت وكده يبقوا شوفوها. ولكن احنا دايما تيبيكالي بنشوف الراديال بلس، ما يمنعش لازم ناخد بالنا من الكاروتيد بلس يتشاف كمان، وناخد بالنا ان العيان ده ناخد هيستوري كده، لو كان اولد ايج نبقى برضه حاطين في اعتباراتنا ان احتمال ايه كاروتيد ساينس سيندروم والحته دي، فلازم مش غلط نساله ايه هل عنده اي مشكله مع الشيفنج وهو بيحلق، لما بيدوخ بيجي له اي دوخه في اللحظه دي، او مع تيرنينج الهيد، فبرضه نبقى واخدين بالنا واحنا بنكزامن الكاروتيد بالس من هذا الاحتمال ان بعض الناس بيجي لهم ايه كاروتيد ساينس سيندروم. الدورسال سبيدس بالس من الحاجات المهمه جدا في قياسها، ممكن يبقى ابسنت من امبوليزم الى اخره. الفيمورال بالس بنحط ايدنا طبعا على الفيمورال ارتري ونحسه، وزي ما شرحنا راديو فيمورال بالس ديلي بتاع الايه الكواركيتيشن. بوبليتيال ارتري ممكن برضو يبقى مش محسوس نتيجه ثرومبس سده او امبوليزم. البريكيال ارتري ده برضو من الحاجات اللطيف نعمل لها اكزامينيشن. والابدومينال اورتا برضو ممكن نحس انيوريزمال ايه دايلاتيشن. كل دي ارتيريال سيستمز لازم ايه نبص عليها، يعني مش هنط كده واقول انا عملت البلس وخلاص واروح، لا كل واحد لازم يتشاف، لان ممكن يبقى ابسنت في واحد وموجود في الثاني، او في ديلاي معين الى اخره، او محسوس انيوريزم، فلازم اعمل ايفالويشن عام في الايه كاردياك اكزامينيشن. دايما مشهور في الكارديولوجي يقول لك ايه هي البريفرال مانيفستيشن اوف اورتيك ريجيرج، على اساس ان هي ايه معاها بيج بالس فوليوم. هنا هو طبعا مع البريشر الرهيب في السيستوليك واللي يقل بسرعه في الدايستوليك ده، الووتر هامر بالس ده تلاقيه مأثر في تيشوز كتيره، مش مجرد محسوس، تلاقيه في الدماغ من جوه، البني ادم حاسس دماغه بتنور من احساس غريب بالسيشنز، يبقى عنده دايما ثروبنج بين، يقول لك في ثروبنج بين في الهيد جامد جدا. تبص تلاقي والكاروتس داخله في النجم من جوه هنا اهو، تبص تلاقي الهيد بتاعته عماله ايه تنود لقدام كده، اللي هي هيد نودنج من شده البالسيشنز، وهو قاعد تلاقيه عروقه بتنفر كده اهو، اللي هي كوريجان ايه ساين. الايد محسوس فيها اللي هي نحط ايدنا ايه الووتر ايه هامر بالس. وللميثود اوف اكزامينيشن نشرحها في الايه في السلايدز في الادفانسد نوتس ايه تحت، تقدروا ايه تتفرجوا عليها بعد شويه ننزلها. هقول لكم الميثودولوجي في اكزامينيشن بيبقى ازاي، لكن كووتر هامر بالس ده ماشي مع الاورتيك ريجيرج. ممكن مع البالسيشن العاليه دي نلاقي كابيلاري بالسيشنز في الايه في الفينجر، اللي هي ادي اللي هو كده اهو، تبص تلاقي اللاين عمال هنا اهوت وانت ضاغط خفيف كده، في لاين ايه بيبان اهو مع الضغطه كده اهو، فتبص تلاقي ايه رايحه جايه مع السيستوليك العالي والسحبه في الدايستوليك، تبص تلاقي دي يسموها كابيلاري ايه بالسيشنز في الفينجر، ممكن نشوفها تحت النيل. والبيستول شوت على الفيمورال ارتري هنا اهوت، والدروزيه ساين اللي هي ميرمر رايحه ايه جايه، كل دي شرحناها في الاورتيك ايه ريجيرج. ثروبنج بين هيد نود، كل لازم نسال على ده لما نيجي نكزامن البلس ونفكر فيه، نفكر في احتمالات الايه لو بيج فالس فوليوم، نسال وندور على other manifestations of aortic regurg، head nodding, Corrigan sign, water hammer pulse, capillary pulsation, pistol shot with Rosé sign، وشرحناه بالتفصيل في الاورتيك ريجيرج. البريفرال مانيفستيشنز في اورتيك ريجيرج دي ممكن تبقى ابسنت في حالات معينه من الاورتيك ريجيرج، ويعني ودي مش معناها ان هو اتحسن لازم، لا ممكن تبقى ابسنت لاسباب ثانيه، ممكن مايلد ليجن مش باينه قوي، اوكي يعني مايلد اورتيك ريجيرج، سيستوليك عالي سنه، دايستوليك اي بي ال فجاه بس يعني مش جامده قوي. وممكن تبقى سببها حاجه قللت السيستوليك. ما هو ايه سبب البيج بالس فوليوم في الاول؟ السيستوليك عالي قوي لانه جاي له النورمال بلاد مع الريجيرجت بلاد مع بعض بيضخوه، فالسيستوليك يعني نفس الوقت في الريجيرج يروح مرتجع كل الدم او نسبه كبيره منه، يقوم الدايستوليك يوطى فجاه. فلو حاجه مقلله السيستوليك بريشر جامد جدا، زي الاورتيك ستينوزس اسوشيتد اورتيك ستينوزس، او هارت فيلير حصل ديفلوبد
تصوروا واحد عنده اورتيك ريجيرج وجاله هارت فيلير، السيستوليك هيبدا ايه؟ يقل، يقوم يقل البلس فوليوم، تقل البريفرال مانيفستيشن في اورتيك ريجيرج. فمش معناها افرح يوم ما تقل البريفرال مانيفستيشن، ممكن تبقى انديكيشن لاندرلاينج هارت فيلير، وممكن نتيجه كو اسوشيتد اورتيك ستينوز، يبقى في عندي اورتيك ريجيرج بس اورتيك ستينوزس اللي موجود مخليه وقت السيستول الدم بيعدي قليل برضه برغم الضخه العنيفه، فتلاقي السيستوليك يقل، فتلاقي البلس فوليوم ما هواش كبير للدرجه، فتبقى قليله البريفرال مانيفستيشنز. فانا ممكن الاقي حالات اورتيك ريجيرج من غير بريفرال مانيفستيشنز زي المايند ليشنز او كو اسوشيتد اورتيك ستينوز، او كان عنده اورتيك ريجيرج وفي كله بس حصل له هارت فيلير قللت السيستوليك بريشر، او حاجه علت لي الدايستوليك، يعني ادي السيستوليك اهو راح معلي لي الدايستوليك يقوم يقل البلس فوليوم، فبالتالي تقل البريفرال مانيفستيشن، زي لو جاله هايبرتنشن العيان. يبقى انا عندي هنا هو في حاجتين دايناميك هنا جامد جدا، ان هو مع السيستوليك العالي ده لو حاجه قللت السيستوليك بريشر زي هارت فيلير، تلاقي البريفرال مانيفستيشن دي كلها بتاع الاورتيك ريجيرج قلت. او لو هو عيان الاورتيك ريجيرج بدا يديفلوب هايبرتنشن، تلاقي ايه؟ البريفرال مانيفستيشنز قلت. فيوم ما الاقي ديمينشد بريفرال مانيفستيشن او قلت في عيان، مش معناه انه بيتحسن الليجن خالص، ممكن يكون داخل في هارت فيلير وممكن مقلل السيستوليك او هايبرتنشن معلله ايه؟ الدايستوليك، وبالتالي مقلل ايه؟ البلس فوليوم. الحقيقه برضو قبل ما نسيب البلس ونروح لحاجه تانية في الجنرال اكزامينيشن، هنتكلم على الابسنت بالس في كاردياك بيشنت، وده برضو سؤال شفوي شهير جنب الحاله كده في الكلينيكال. يقول لك ايه اسباب لو لقيت ابسنت بالس تفكر في ايه؟ هم شوفوا في حاجات رئيسيه تيجي في الدماغ، ممكن امبولايزيشن، سده جايه سورس بتاعها من القلب، ودي كذا كوز ممكن يعمل امبوليزم من جوه القلب، وممكن بريفرال ارتيريال ديزيز، واحد كبير في السن واثيروسكليروزس او عنده ارتيريال ديزيز جامد جدا وثرومبوزس سده، وبالتالي عنده ابسنت بالس، يعني ثرومبس سده الفيسلز، او اناتوميك فاريشن، الارتري مش في المكان ده اساسا، يعني ثالث واحده ايه. فيبقى انا عندي يوم ما الاقي ابسنت بالس ثلاث احتمالات، يا اما امبوليزم سدته جايه له من الهارت وراحت تك سداه، يا اما في بريفرال ارتيريال ديزيز بقى من اللي هو حاجه بقى محترمه يعمل ثرومبوزس ويسد وتلاقي البلاد فلو ضعيف جدا وعشان كده في ابسنت بالس، يا اما ومش شرط في الراديال على فكره، بس مش عارف اجيب رجلي يعني فانا بعمل كده، لكن هو ممكن تلاقيه بوليتيال عشان كتير منها في اللور ليم، او اناتوميك فاريشن، والله الارض مش ماشي في الحته دي اساسا، ده الشخص ده على حظه كده ماشي في حته ثانيه. كامبوليزم من الهارت في كذا سورس ممكن يعملوا لنا، يعني ممكن يجي من الاتريا، حالات لو تفتكروا الاتريا فايبريليشن وبول فالف ثرومبس تتكون جواه، او مايترال ستينوزس، ممكن المايترال ستينوزس يحصل ستاجنيشن للبلاد فوق، واتريال فايبريليشن كمان يديفلوب ويحصل بول فالف ثرومبس في الليفت اتريوم، او ليفت اتريال ميكزوما يحصل ديتاتشمنت منها وتطلع امبولاي من التيشو ده ويروح سدد لي فيسل، فممكن امبولايزيشن تطلع من القلب تعمل ابسنت بالس في اي واحد من البالسز اللي شفناهم دول، اتريال فايبريليشن اشهر حاجه، وبحاجه من او مايترال ستينوزس عامله بول فالف ثرومبس فوقها، او ليفت اتريال ميكزوما. برضو من الفالف ممكن لو فيجيتيشنز بتاعت السب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس واخدناها. من الفنتريكل لو حصل له انفاركشن وحصل ميورر ثرومباي على الفنتريكل هنا، يبقى احنا شايفين هنا ممكن من الاتريا هنا هوت حاجه زي اتريال فايبريليشن حصره، او مايترال ستينوزس وفوق ثرومبس، او ليفت اتريال ميكزوما من هنا. من الفالف سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس فيجيتيشنز. من الفنتريكل هنا هوت انفاركشن وميورال ثرومبس اتكون عليها طلع منها ديتاتشد امبولاي وتسد فيسلز فجاه، دي اكيوت كونديشن اهي. من الاورطه هنا هوت ممكن تبص تلاقي انيوريزم كبيره قوي حصل فيها ثرومبس وطلع منها امبولاي كسورس اوف امبولايزيشن. وممكن بارادوكسيكال امبوليزم اللي يكون فيه في اس دي مثلا على سبيل المثال، والثرومباي اللي رايحه على الرايت فنتريكل وهتروح على اللنج وهتبقى يعني نخلص منها لانها حجمها صغير قوي ودبل بلاد فلو هناك انسيجنيفيكانت. لو راحت على الليفت سايد نتيجه اللي فيه ثقب في القلب هنا هو في اس دي الى اخره، راحت على الليفت سايد تطلع على البرين على الاي على بتعمل مصيبه سوداء يسموها بارادوكسيكال امبوليزم،
واخدناها في الكونجينيتال سايانوتيك هارت ديزيز في الكارديولوجي، ارجعوا له. فيبقى انا عندي هنا في الجنرال اكزامينيشن دايما افكر لو ابسنت بالس بقى افكر ايه الاحتمالات. يعني احنا اخدنا هنا هوت ايه كذا حاجه في الموضوع ده، اخدنا البريفرال مانيفستيشن اوف اورتيك ريجيرش، واخدنا ابسنت بالس، كل دي حاجات بنضيفها واحنا بنيفاليويت كلينيكالي البالس. ولو لقيناه ابسنت افكر قلنا امبولايزيشن من الهارت الى اخره، او peripheral arterial disease او anatomic variation لازم توضع ايه برضو ايه في اعتبارنا. والى اللقاء مع موضوع اخر باذن الله. شكرا جزيلا. نكمل الكلينيكال كارديولوجي.